وبه قال حدثنا حناد قال حدثنا محمد بن خزير عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن للصلاة أولا وآخرا وإن أول وقت صلاة الظهر حين تزول الشمس وآخر وقتها حين يدخل وقت العصر وإن آخر وقت العصر حين يدخل وقتها وإن آخر وقتها حين تصفر الشمس وإن أول وقت المغرب حين تغرب الشمس وإن آخر وقتها حين يغيب الشفق وإن أول وقت العشاء الآخرة حين يغيب الأفق وإن آخر وقتها حين ينتسف الليل وإن أول وقت الفجر حين يطلع الفجر وإن آخر وقتها حين يطلع Hubungan dengan berbeda kepada sanad dengan mereka. Dan nama kita pasal ini. Saya tu merasa siapa tiba ke dalam maghrib dia waktu zikir berbuat doa. Awal dalam maghrib dua waktu zikir tadi. Jadi ada syarat tadi. Dalam maghrib dia waktu tadi waktu mustahab bagi waktu ini. Pasti dia pada nanti bila malam. Ada syarat tadi dalam maghrib dia waktu nanti dalam maghrib mereka ada أوقات مشان أول وقت أغفرون تكريني أغا وقت مستحبا لكن أقول سبحانه يمسول شيء أول أخير تكريني أولا دي سول شيء أول بعد بطار نزل بيوم أخا تكريني تكتين بلا توفيم كل سبب كما سبحانه لأروان المستقيم بالبرد حديث جبريل لازم مستقيل مستدر من كذا يوم قال بكذا مالك سلام التعليق دي أغير نبي سورية فيها رواية رهنة أو بيه مغزة خيلة كلية من هذا और द्रीम मेरा तस्वीर मौलाना से द्रीम था कि आकार दखूल आये मौक़बादे अवकात के हुज्जत नरे लकद मगरिबी व तक़ा अव्वल के करे दे बदवा वज़ू के आना के अय्मा अरबा क़ाइद के मगरिब तक उनको शब मग़रिब नमाज होता है सुन से अव्वल आखिर के करे बदवे मग़रिब आना के अय्मा कुल पर मुत्तफ़िक़ थी नमाज होता कुबैर तुलुल फजर बोले दुनिया के दिन रुस्त मुसलमान और ज़ईफ़ रिवायत ماذا تبين جاريك وراوي بديو عبد الرحمن بن حارث بن عياش بن ابي ربيعه ضعيف راويه ده وده غرام ده حنان وي محمد بن خزير بن غزوان محمد بن خزير بن غزوان صدوق लेकिन हाफिज भी صدوق عارف وحافظ بالتقريب की वजह منسوب تشيع تدي الزام التشيع بدي موضوع المختبر ده السلف كعيب ندي ده مكان زمانك عيب ده خلق بخاري في بلا راوي الشيء قال يوم قدام واجب بلا راوي الشيء تدرو بخاري الشيء قال نتكلم درو بفاش يوم سورة بياني كده غير نسبة تشيع تشتا زمانا وبعد ما نسيت لكن زهري بعد نسيت نكاكا زهري مدبر ده حديث ده لفبارك أسف الزام ده أو كبتشاشي هما نمانا تدسبيل لأغا زمانا كي شيئا يدو رافضي يدام رافضيات عيب وشيئتهم عيب نو أبو جماعي ده بيه دوبارة للتنبه أو دي زمانا كي رافضيات وشيعيات أو شيء عيب ودي كده خلق نبي خبر غيبانا بدأ مقالي كليا نبغام كي بريبزيه بالنسبة للتشيع القديد هذا محمد بن خزير أنا كبير بمحدث سيبا بيدي كلام dari يوصل حب ده شيخينه كل سنة مستعدين وده جاب نظر الكتريان مستعدين استقبلني أو شوف كداوي يعني ده خلافات بلا فصل آخر بالكل وضرورة راعي ذلك أبو بكر خليفة شو ضرورة راعي ذلك أبو بكر ضروري ده خلافات نمكان نتيجة مستحيلين استقبلني يا تبديل علي على معاوية قائد يوسف صخبر يا يوسف يدوج علي بحقه من كل أحد خلافة ومعاوية الظالم نوي وفي هذه غداك مبتلى هذا هو الخبر ولا في خبر تخبريني يا يوسف يدوج على حسين ظلم شبه أو جاتي الله هذا حسب ترديد ظلم وشجاعته وشو أمنا بايد حب ده حسنين كده جاب لك ini لما فكر مسلمان كل شيء ده كان وربسي جمانا ناسه وفي عن الأعمش تفسير أبو صالح الدردي أو أبو هريرة قال إن للصلاة أولا وآخرا فتقول كده مغربا بكرا وإن أولا وذا إجمال وتفسير مسائل ما بالموقع
التفسير بعد الإيمان. وإن أول وقت صلاة الظهر حين تزول الشمس أو آخر وقت حين يدخل وقت العصر والإيمان وقت ما ذكر داخل آخر التفسير ما هو أو أول وقت ما ذكر حين يدخل وقتها أو آخر وقت حين تصفر الشمس ده وقت مختار ده لكن بويه لكن يا وقت ما ناسبه وقت مختار نور براجي تقولوا ما بقوله لك سبب هو التفسير لازم ما بينه ده أو أول وقت ما رجل تغرب الشمس أو آخر وقت حين يغيب الشفق أو شفق ما اختلاف بين ده ولا شيء أول ذكر أغيب المغرب وقت يودي كذا أو أول وقت العشاء آخره كذا المغرب لازم عشاء آخره كذا جانا شو المغرب نشو أول وقت العشاء آخره سده حين يغيب الشفق يشفق يا حين يغيب الأفق ما ينو صراحة الإمام سيد دليل الأفق غايب شيء بيان الخطر شيء جواد عمرتنا أو آخر وقت ما تطلقين ينتسب إليه ده وقت جاهزة मतलब बलित बात है आखिर रसूल के अवल वक्त में सहाबा नस्फ लेन वक्त जायदा और नस्फ लेन नफस दुरूद फजर पूरे वक्त मकरूह तंजीलिया او اول वक्त दफर حين يطلع الفجر او اخر حين تطلع الشمس وفي الباب عن عبد الله بن عمر ومسلم كده مسلم كده قال يسأل سمعت محمد الإمام البخاري لم يريد يقول حديث أعمش عن مجاهد ومواقيته أصح من حديث محمد بن فضيل عن الأعمش ورا أما كلي كم يوري أنت كأعمش جانا نقل كبي ورا لك صبر فوق ولك صبر قلت أعمش جانا نقل عن أبي صالح عن أبي هريرة سوچك أعمش نقل في نجارة عن أبي صالح عن وقول بل سوي بل رست هذا لك صبرك رست هذا حديث بما نبي أبكي كلام كم حديث محمد بن فضيل حدثنا حناد ونبي كلامه وبه قال حدثنا حناد قال حدثنا أبو أسامة عن أبي إسحاق الفزاري أبو أسامة بن الشقاق عن أبي إسحاق الفزاري ورس أبو إسحاق الفزاري عن الأعمش عن المجاهدين أبو أسامة عن أبي إسحاق الفزاري ورا أبو إسحاق جرى نقل كي أبو أسامة جرى نقل كي أبو إسحاق الفزارينا أو أبو إسحاق جرى نقل كي بس وفي أعمش جرى نقل كي عن أبي صالح عن أبي هريرة عن أبي صالح عن أو مرفوع رسول الله مبارك قوله قص أعمش جرى نقل كي ده مجاهدنا مرفوعنا قال كان يقال لفظ ان الصلاه اولا واخرا وذكرنا في حديث محمد بن فضيل عن الاعمش نحوه بمعناه الفضل فرفعه في شيء يسوي بحديث محمد بن فضيل خطا محمد بن فضيل بك خطا الشويري ولي ده حديث موقوف ده مرفوع كده ده حديث موقوف ده بلکہ مقطوع ده مجاهد قول ده او هغه مرفوع کړي اب کې خطا شوی دی ویګه په لیکن دا جواب وکړه یو پکې خطا دی ابو صالح پکې نشته عن ابي هريره خطا دی ابو صالح عن ابي هريره پکې نشته مجاهد دویمدا چې هغه مرفوع دی موقوف دی او دې جواب کوم حاکم په مستدرک کې په احسن سند صحیحه نقل کړی دی د محمد ابن عباد ابن جعفر ناشب حاکم دا په صحیحه نقل کړی دی جانا محمد ابن عباد ابن جعفر نورها محمد ابن عباد ابن جعفر انه سمع ابا هريره حاکم مسند صحیحہ نقل کړی د محمد ابن عباد ابن جعفر انه سمع ابا هريره وبيع عن النبي صلى الله عليه وسلم اور اخلاص الشواب والفسيح مولانا سيد وبه قال حدثنا احمد بن منيع والحسن بن الصباح هذا حديث وقدي ماذا بريدا احمد بن منيع ام تيشوي ثقه حسن بن الصباح بزار ام تيشوي واسيدي احد الاعلى دا بزاز فزي سره بزار ده جو بزاز بايع البس اجداد دا بزار ده بازار تخمر ده دا جدا شيء
और दे तखबीर मेरे मौलाना पता नहीं तजे निके बाजार वक्त रसूल भाई और अहमद इब्न मोहम्मद इब्न मूसा अबुल अब्बास कुनिया सिक़त हाफिज़ लफ्ज़ रज़ा सबक के सामने अबुल अब्बास कुनिया सिक़त मूसा हाफिज़ المعنى واحد ده احمد ده حسان او ده احمد ابن محمد ده طول الفاظ بلا مفهوم يومي قالوا حدث اسحاق بن يوسف الزاغ زي مقدم ده مخزومي واسطي ثقة مخزومي واسطي ثقة ده سفيان الثوري مراد عن علقمة بن مرسل عن سليمان بن بريدة سليمان بن الخبر ما بينه ثقة او بلاري بريدة بن حسين الاسلمي اسمه التقريب كان بريدة بن حسين كده رسول الله مبارك ده هجرت سفر کی مکه ته ولاړ او بیا مسلمان شوی ندی وی بريدة بن حسين النبي قال رسوي أتارى يفهم رجل وسأله عن مواقيت الصلاة فقال أقم معنا إن شاء الله تبركا به فأمر بلالا فأقام حين طلع الفجر أو أنت ذكر नहीं तो मुस्लिम के अमारा बिलालन فأذن بغلسه अमारा बिलालन فأذن بغلسه मुस्लिम किसना حين طلع الفجر ثم أمره فأقام حين زالت الشمس لزوال زوالنا بس صلى الظهر ثم أمره فأقام فصلى الأمس والشمس بيضاء مرتفعة ما ذكر ذات الوقت جنوب سبينو أو بورتا ما توصلون هذا هو دليل कि मिस्टर बस एक वो मौलाना साहब वो मिस्टर अव्वल के नूर सूरी मिस्टर अव्वल नफस मिस्टर अव्वल नफस नूर सी मिस्टर अव्वल खत्म जो मिस्टर सारी शुरू जी सूरी 10 पिनवाले कर रहा है मौलाना साहब मिस्टर नफस के मिस्टर सारी शुरू यवा बल मुर्तफिअतुन वली فمثل أول نفس والمرأة مخاط قرطلي لا مرتفعة أغا وقت وجد سقوط احتمال نبيساء هذه خبر قرينة بيارسو سور خلالي شكرا قريموزي بيارسو سقوط حمرة راتي نبيساء هذه خبر قرينة مثل أول نفس مثل دوال نبولي ساتر مثل أول نفس أقول تكسوري مثلين ونفس مثل ثالث يروج بنوالي يروج يروج بياس بوالي راتي او بل مرتفعات كلوي مولانا سيف يا وسيم ومثل اول نفس وخام خاقو دليل في احتمال في ودود دليل لازم دليل شو ثم امره بالمغرب حين وجب حاجب الشمس حاجب الورجب ووقع وقربها او كمسلم حين غابت الشمس قالوا كده مسلم حين غابت الشمس باتفاق ثم امره بالعشاء فاقام حين غاب الشفق شفق في تفصيل بيته وبيعمل لما سقط وده يوم وقت مستقل تفصيلها وردها صار الشكوك بختمشي ثم امره بالنقد فنور بالفجر تنوير وكذلك الورقه توصل لكن محكي قال اسكيو او استك تنوير ثم امره بالظهر فابرد ابراد كلمه نسل ولكن يا اخواني بالكل نور بريوتو دليل وانعم ان يبرد مبالغه وبيبا ثم امره بالعصر ماسپخینه کو په ابراد کې ابراد مستول کې مستلو کې وي او بیا وی انعم ان يبرد انعم مبالغه په ابراد کې کړي نو مستول کې مدامه ګرمي دي ثم امره بالعصر فاقام والشمس اخر وقتها اخر کې ما دیګه فوق ما كانت مخکنا زیاتو دا کړو چې دا دوه فاصله کمه فوق ما كانت چې دوه فاصله په پتاو چې پرون مستې ساري دې کړې که پرون مستې اول نفس مستې ساري کې کړې یا فوق ولې زیات مو دا نه چې مخکې معلومه کې دا چې پرون مستې نفس ته نن دا غي لږ زیات دي چې احمرار ته ونرسي ثم عملوا اخر المغرب الى قبيل لما ان يغيب الشفق ثم امره بالعشاء فكان حين ذهب الصلاه لوصل المستحبه بالانتفاع ثم قال اين السائل عن مواقيت الصلاه فقال رجل انا ها هنا خبر مقدر وقال مواقيت الصلاه كما بين هذين كاف زائد قال ابو اسحاق كما بين كاف زائد قال ابو اسحاق
امام ترمذي سوي هذا حديث حسن غريب صحيح. وقد رواه شعبة لا مطابق سفيان عليه عن علقمة بن مرسل ايضا علقمة بمتفرد سفيان متابع شعبة. وسفيان شيء خبر كان ودي كده ما دي كان وقت فرجم واحد وشو فارون بيرو فمستيرون بس شبه سفر سريع دي او ده ما سبقين وقت انا عينه بريدا مستيرون كي شبه خير لما قبلت العين الاستوامة لا مصرف اجمالي او قلب دوات رسول الله مبارك وآخر کی منسکرے دے یو جبریل سرا یو دی آرابی دی جیشات عملی چرے ورطا خوان نبی تا مارابی وقت چرد لگی او صحابہ من لگی نور وقت ایک آخر بہتر نلے لما خواب آخر کو دا شفاق نیلک وقت رح مکروح دے و تنزیحی لما دیگر آخر اذا اسپرات نیلک مخیو کے مکروح دے تنزیحی لیکن دا پیغمبر مبارک ولی وقت خود لی شابہ سے جواز وقت نہ ہوتا ہے سر استحباب نہیں سر جواز نہیں خلاصہ جو خبر باب ما جاء في التخليص بالفجر دي سرت امام ترمذي شروع را ظهر يوم وقت تفصيل باب ولكن بقول اختلاف راضي في منذ السحر وقت كم يوم كم امر تفصيل الدليل السحر كسحر يا بدل ما صلي ذكر في اول وقت يا بدل ما ذكر ذكر کی يا بدل ما خام ذکر کی نماز ہوتا نو ہر یو وقت تفصیل گئی اور چکم دا ایمو اختلاف سر دا ادلہ اگے بیان کرو علماء خیال بس کرو دا پرون بخاری قضا شوی دا او دا دې ګران دي دا به سبب وي ان شاء الله.